السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم النهاردة. إن شاء الله هنتكلم عن موضوع الحمى الشوكية أو التهاب السحائي. طبعا المرض ده خطير جدا وبيؤدي إلى الوفاة لو إحنا معرفناش نشخصه بطريقة مبكرة. المريض ده أساسا لازم نبقى واخدين بالنا منه كويس قوي، ونبقى واخدين من الأعراض الأولية اللي بتحصل له. المريض ده اساسا لازم نبقى فاهمين ايه هي الاغشيه السحائيه. الاغشيه السحائيه دي هي الطبقات من الاغشيه اللي بتغطي النخاع الشوكي وبتغطي المخ وبتحميه. عباره عن ثلاث طبقات، اللي هي الام الجافه، الام العنكبوتيه، الام الحنون. الثلاث طبقات دول لو حصل لهم عدوى او ميكروب، ساعتها بنقول ان ده عنده التهاب في الاغشيه السحائيه او التهاب سحائي او حمى شوكيه. طيب بالنسبة للمرض دوت، ايه هي الأعراض اللي أنا أقدر أعرف بيها إن إذا كان المريض ده عنده حمى شوكية ولا لأ؟ أهم هذه الأعراض الصداع الشديد وارتفاع درجة الحرارة العالية قوي 39 أو 40. بنلاقي تشنج في عضلات الرقبة، بنلاقي عدم تحمل الضوء، عدم تحمل الضوضاء. بلاقي فيه اضطراب في الوعي بتاع المريض. المريض ده اساسا مش دريان بنفسه، المريض ده بيتصرف تصرفات غريبة، المريض ده ساعات بياخد اوضاع غريبة. كل العلامات دي بتخليني اشك ان المريض ده عنده حمى شوكية. بالنسبة للأطفال الصغيرين بيحصل انتفاخ في اليافوخ الأمامي، وبالتالي الدكتور برضك بيشك إن ممكن يكون العيان ده عنده حمى شوكية. طبعا احنا لو ما تداركناش المريض دوت وما خدناش بالنا، في بعض الأحيان يعني الأم تكسل إن هي تودي الطفل ده للدكتور يكشف، وبالتالي ممكن بقى تحصل المضاعفات. إيه هي المضاعفات؟ هي المريض ده ممكن يفقد السمع، المريض ده أساسا ممكن يحصل له تشنجات، المريض ده ممكن يحصل له استسقاء دماغي. يعني ايه استسقاء دماغي؟ يعني سائل النخاع الشوكي يزيد جدا في المخ. المريض ده اساسا ممكن يحصل له غرغرينه، يعني يحصل ان الدم ما يوصلش لبعض الاعضاء بتاعت جسمه، وبالتالي بيحصل له غرغرينه. نلاحظ ان العيان في بعض الاحيان بيظهر على جلده طفح جلدي. الطفح الجلدي ده عادة بيبقى لونه بنفسجي، وده بيدل على ميكروب المقورات السحائية، وده في منتهى الخطورة. وعشان نعرفه بنحط كوباية فاضية شفافة، لو ونضغط على الطفح الجلدي ده، في حالة ان هو اساسا ما راحش، يبقى ده اساسا في الغالب ده طفح جلدي للمقورات السحائية، وده في منتهى الخطورة ولازم ناخد الموضوع بجدية. وزي ما اتفقنا ان المريض ده لازم ياخد حقنة بنسلين فورا، ونبعته فورا لمستشفى الحميات. طيب مهم جدا ان احنا نعرف ان المرضى دول بيختلفوا من شخص لشخص. يعني اساسا احنا بنتكلم دلوقتي عن الامراض، المرض المعدي اللي هو البكتيري اللي هو المنينجوكوكال، لكن في امراض تانية بتصيب الاغشية السحائية، زي فطريات، زي فيروسات، زي طفيليات، زي ديدان، زي بعض الاحوال. الالتهاب السحائي ده يجي من امراض مناعيه مثلا. طيب احنا اساسا بالنسبه للمريض ده هو بنشخصه ازاي؟ زي ما اتفقنا اهم شيء في التشخيص الاعراض الاكلينيكيه. قلنا اهم شيء الصداع، القيء، التشنجات بتاعه العضلات بتاعه الرقبه. مهم جدا ان احنا ناخد بالنا من ان هو عدم تحمل الضوء، عدم تحمل الصوت. النقطة المهمة ان احنا نبقى فاهمين المرض ده بينتقل ازاي. بينتقل من الشخص المصاب الى الشخص السليم عن طريق الرذاذ، عن طريق الكحة، عن طريق العطس. ايضا بينتقل من شخص السليم اللي هو نسميه حامل للميكروب، وده في منتهى الخطورة لان هو مش باين عليه اي اعراض، وده ممكن ينقل المرض المعدي او البكتيريا المعدية للشخص اللي هو السليم اخر، وينقل له المرض بينما هو مش حاسس باي اعراض خالص.
طبعا هي دي نقطة من ضمن النقط المهمة اللي لازم ناخد بالنا منها، وعشان كده احنا بنمنع ان الناس الكبار يقبلوا الاطفال الصغيرين من بقهم. انت ما تقدرش تعرف اذا كنت انت حامل لهذا الميكروب ولا لا. النقطة التانية اللي احنا عايزين نلفت النظر ليها لهذا المرض، ان احنا بنشخص مريض الحمى الشوكية ده ببعض الاختبارات برضك، زي اختبار كيرنيك واختبار برودزينسكي. الاختبارات دي إكلينيكية بنشخص بيها العيان. النقطة التانية برضك ان احنا لازم نبقى واخدين بالنا ان احنا بنشخص العيان بان احنا بنعمل بذل من النخاع الشوكي. بنحط ابرة اسفل الظهر وبنطلع السائل بتاع النخاع الشوكي. عادة ده بيبقى زي سائل مائي شفاف، لكن لما بيكون فيه بكتيريا وعدوى للأغشية السحائية بيبقى فيه السائل ده بيبقى معكر وبيبقى تحت ضغط عالي. ولما بنفحص هذا السائل بنلاقي ان نسبة الجلوكوز قليلة ونسبة البروتينات عالية، وبنلاقي ان في بكتيريا، وبنلاقي ان في صديد وكرات دم بيضاء معظمها نيتروفيل. وده بيخلينا نقول ان ده فعلا عنده حمى شوكية. طبعا المريض ده اساسا مهم جدا ان احنا نبقى فاهمين ان المريض ده معدي، فاحنا اساسا لازم بنعزله وفي نفس الوقت بنحوله لمستشفى الحميات وبندخله عناية مركزة. طبعا مهم جدا ان احنا نبقى عارفين ان في مضاعفات لهذا المرض. المرض ده اساسا زي ما اتفقنا بيؤدي الى انتشار تسمم دموي في الدم، وبالتالي بينتقل للاعضاء الحيوية زي القلب، زي الرئة، يحصل فشل تنفسي، بيحصل ساعات نزيف في الغدة القذرية ويؤدي إلى هبوط في الدورة الدموية، بيحصل جلطات في الأوعية الدموية وبالتالي ممكن يؤدي إلى غرغرينة ويؤدي إلى بتر في بعض الأحيان لبعض الأعضاء. المريض ده أساسا ممكن يحصل له زي يعني المخ نفسه يحصل له زي فتاء دماغي، وده طبعا ممكن يؤدي الى الوفاة نتيجة ضغط السائل النخاع الشوكي. العيان ده طبعا ممكن يؤدي لغيبوبة وتشنجات، وممكن التشنجات دي تبقى في عضو معين زي الايدين او الرجلين. وكل طبعا الحاجات دي كلها يعني مضاعفات سلبية. طبعا لازم احنا نتداركها بان احنا ندي العلاج المبكر بسرعة اول ما نشك في التشخيص. النقطة المهمة تانية اللي طبعا العيان ده ممكن يفقد السمع او ممكن يفقد الاعصاب اللي هي المهمة، اللي هي مثلا بيحصل ممكن تأخر في الكلام او تأخر عقلي فيما بعد نتيجة ان احنا اتأخرنا في اعطاء العلاج المناسب في الوقت المناسب. طيب بالنسبة للمريض دهوت لازم نبقى فاهمين ان في ساعات بتحصل بؤرة صديدية بتبقى هي سبب المشكلة. يعني العيان ده ممكن يكون عنده خراج مثلا في رجليه، او ممكن يكون عنده التهاب رئوي تكون هي سبب المشكلة، او ممكن يكون عنده التهاب في الصمامات بتاعة القلب تكون هي دي اللي ارسلت الميكروب للأغشية السحائية. في بعض الأحيان بنلاقي إن في مثلا عملية، العيان ده عمل عملية في الجيوب الأنفية، أو العيان ده عنده صديد نازل من الأذن الوسطى أو من الأذن بوجه عام، وبالتالي العيان ده أساسا الميكروب وصل له عن طريق الأذن. أو في بعض الأحيان بيبقى فيه خراج في الأنف، لأن المنطقة اللي حوالين الأنف دي اسمها منطقة خطرة وممكن تؤدي إلى وصول الميكروب للأغشية السحائية. إذا ممكن تكون في بؤرة قريبة من المخ، أو ممكن تكون البؤرة دي بعيدة عن المخ. برضك ما ننساش إن ممكن يكون في كسر في الجمجمة نتيجة حادثة أو نتيجة عملية، أو ممكن زرع قوقعة. قوقعة السمع دي ممكن تؤدي إلى دخول ميكروبات. كل الحاجات دي كلها ممكن تؤدي إلى التهابات في الأغشية السحائية وحمى شوكية. طبعا في بعض الأمراض
يعني زي مثلا الزهري، وده مرض جنسي ممكن ينتقل برضك ويؤدي إلى التهاب في الأغشية السحائية. في بعض الطفيليات زي الملاريا ممكن تؤدي إلى التهاب في الأغشية السحائية. كل الحاجات دي كلها في بعض برضك الأميبا، في نوع من أنواع الأميبا بيبقى عايش في الحمامات السباحة، خصوصا اللي هي ما بيبقاش فيها تعقيم، أو إن هي الحمامات السباحة المهملة. ممكن يحصل له الأميبا دي اسمها أميبا فولاري. والأميبا فولاري دي بيحصل بتعمل التهابات في الأغشية السحائية. مهم جدا برضك ان احنا نبقى عارفين ان السن بتاع العيان نقدر الدكتور يقدر يحدد ايه نوع الميكروبات اللي بتيجي في السن ده تقريبا. يعني لو الطفل ده عمره حوالي 3 شهور تقريبا فاقل، الدكتور بيقول ممكن يكون عنده مثلا ايكولاي، او بيبقى مثلا الميكروب ده بيبقى في الغالب ليستيريا، او بيبقى في الغالب ستريبتوكوكس من نوع بي. دول عادة بيبقوا موجودين في السن الصغيرة قوي. في سن مثلا 5 سنين 6 سنين بيبقى العيان ده ممكن يكون عنده نيموكوكس، او بيبقى عنده منينجوكوكس. بردك لما يكون في 16 سنة او 17 سنة بردك بيبقى عنده نيموكوكس او منينجوكوكس. عادة الهيموفيلس انفلونزا بتبقى في سن 6 سنين او 5 سنين. الناس الكبار قوي في السن بيجي لهم الليستيريا، اللي هي فوق 60 سنة تقريبا بيجي لهم مرض الليستيريا. والليستيريا ده عادة برضك ممكن يجي للناس اللي عندها ضعف في المناعة. مهم جدا برضك ان احنا بنعرف ان اذا كان العيان ده مركب قسطرة جوه في المخ ولا لا، لان العيان ده ساعات بيبقى في بعض الناس اللي عندها ضغط عالي في السائل النخاع الشوكي، فبيبقوا مركبين قسطرة. ممكن يحصل تلوث في القسطرة ده، وممكن يؤدي إلى حدوث التهاب في الأغشية السحائية، وده برضك بيبقى متكرر. أو في بعض الناس بتبقى تعرضت لحادثة قديمة وبيبقى في شرخ في الجمجمة، وده ممكن يؤدي برضك لتكرار حدوث التهابات سحائية. طبعا اثناء ما الدكتور بيكشف ممكن يلاقي فيه العظمه اللي ورا الاذن اللي هي الماستويد، ساعات بتبقى ورمه، وساعات بتبقى هي دي البؤره اللي منها انطلق الميكروب للاغشيه السحائيه. اذا الكشف الاكلينيكي مهم جدا ان احنا نقدر نعرف اذا كان في بؤره قريبه او بؤره بعيده هي سبب الحمى الشوكيه ولا لا، لان دي بتختلف. الدكتور بيقدر يحدد نوع العلاج المناسب ايه للمريض. نلاحظ برضك ان في بعض الناس بيبقى عندها سل رئوي، ممكن السل الرئوي ده يتطور ويؤدي الى التهاب في الاغشيه السحائيه درنيه، وبالتالي المريض ده مش هياخد بقى 6 شهور علاج زي الدرن الرئوي، لا ده هياخد سنه واكتر. واخد بالك انت ازاي؟ وعادة الضرن اللي هو للأغشية السحائية ده بيجي للناس اللي هي عندها المناعة بتاعتها بتبقى قليلة. يعني مثلا بيبقى عنده ايدز، او بيبقى عنده بياخد ادوية بتثبط المناعة. فاحنا برضك لازم نفكر في موضوع الضرن السحائي. طبعا في بعض الناس في بعض الحالات بيحصل لها نوع من انواع الاصابه بالفطريات زي الكريبتوكوكس. الكريبتوكوكس دي نوع من انواع الفطريات بيصيب الانسان، وده طبعا للناس اللي هي بتاخد ادويه تثبط المناعه، او عندها نقل اعضاء، او عندهم ايدز. في بعض كمان ميكروبات فطريات بتهاجم الانسان، زي مثلا الكوكسيديا والهيستوبلازموزيس. الحاجات دي اساسا للناس اللي هي بتخش جوه كهوف في الجبال او في مناطق مهجوره، ممكن تصاب بالتهاب حمى شوكيه نتيجه هذه الفطريات. بالنسبه للفيروسات، الفيروسات بتبقى الموضوع بتاعها بيبقى
يعني اقل حده شويه من البكتيريا، وعاده بتيجي للاطفال الصغيرين. احنا عندنا فيروسات تقدر تعمل التهاب حمى شوكيه، زي النكاف، زي الجديري، زي الهيربس، كل الحاجات دي كلها، زي الانتيرو فيروسز، كل الحاجات دي كلها بتقدر تعمل التهاب سحائي. ولكن الحمد لله معظم الحالات ما بتعملش في الغالب مضاعفات. في ميكروبات تانية زي اللي احنا بنسميها، يعني احنا قلنا في زي الديدان، البلهارسيا ممكن تعمل، الانجيوستريجيلاس ممكن تعمل. واحنا بنقدر نعرف الحكايه ديت من زياده الايزينوفيل اللي موجود في سائل النخاع الشوكي، بنقدر نشخص الحاله ديت. طب في حالات تانية غير معدية خالص، يعني مثلا بنلاقي في بعض الأحيان أورام موجودة في الأغشية السحائية، انتشار ورم معين. ممكن نلاقي أمراض مناعية زي مرض بهجت، زي ذئبة حمراء، ممكن تؤثر وتؤدي إلى التهاب في الأغشية السحائية. برضك بنلاقي بعض الأدوية بتعمل كده، تؤدي إلى التهاب في الأغشية السحائية. ما ننساش الساركويدوزيس، ده مرض برضك مناعي بيؤدي إلى التهاب في الأغشية السحائية. طبعا في بعض الأمراض اللي بتصيب الأوعية الدموية، اللي هي نسميها فاسكولايتس، دي برضك بتؤدي إلى التهاب في الأغشية السحائية وتؤدي لحمى شوكية. طيب بالنسبة بوجه عام، زي ما اتفقنا، المرض بينتقل من الشخص المصاب أو الشخص الحامل للميكروب للشخص السليم، وده يؤدي إلى عن طريق الرذاذ أو عن طريق العطس، وده بيؤدي إلى أن الميكروب يدخل الدم، ومن الدم يتوجه إلى الأغشية السحائية. يهمنا جدا في الموضوع ده التشخيص. ازاي احنا بنشخص؟ التشخيص زي ما اتفقنا عن طريق بذل سائل النخاع الشوكي. طبعا زي ما اتفقنا بنلاقيه معكر ونلاقيه تحت ضغط، وفي نفس الوقت بنعمل فحص ميكروسكوبي لسائل النخاع الشوكي. في بعض الاحيان بنعمل اختبار البي سي ار عشان نقدر نعرف نوع الفيروس ايه اللي موجود. بنعمل مزرعة، سواء مزرعة بكتيرية او مزرعة ضرن. في بعض الاحيان لو انا شاكك في كريبتوكوكس مثلا، بستخدم صبغة معينة اسمها انديا انك، عشان اشوف اذا كان المريض ده عنده نوع من انواع الفطريات ولا لا. يهمني جدا برضك بالنسبة للمرض ده هو زي ما اتفقنا في تشخيصه ان هو يكون مبكر وبسرعة. لازم المريض ده على طول يتوجه لمستشفى الحميات فورا، والدكتور يحوله فورا، ودي اهم حاجة انا عايز اأكد عليها في هذا الفيديو. في بعض الاحيان المريض ده هو زي ما اتفقنا لو ما قدرناش ان احنا او ما عرفناش نشخصه، ساعتها المريض ده بيتعرض لمضاعفات خطيرة وللوفاة. وبالتالي انا باكد برضك على اهميه ان احنا ندي حقنه بنسلين لو احنا شكينا في المرض، ونحوله فورا لمستشفى الحميات. نقطه مهمه جدا اللي هي عمليه منع الاختلاط او التزاحم او المعسكرات او كده. لازم نبقى واخدين بالنا ان الاماكن المزدحمه دهيت مصدر رئيسي لنقل العدوى، فلازم نحاول بقدر الامكان كنوع من انواع الوقايه، لازم نبتعد تماما عن الاماكن اللي هي المزدحمه دهيت. ودايما غسيل الايدي المستمر، وطبعا استخدام المناديل الورقيه سواء في العطس او في الزكام او كده، والتخلص منها بطريقه امنه، دي من ضمن اهم العوامل للوقايه. بالنسبه للتطعيمات، احنا عندنا تطعيم ضد الحمى الشوكيه اللي هو التطعيم الرباعي، اللي هو الاي سي دبليو 135 واي، وده بنديه عاده للحجاج اللي هم رايحين يحجوا كده. في عندنا التطعيم ضد النيموكوكس، وده عاده بنديه للناس اللي هي عملت شيل الطحال. وفي عندنا التطعيم بتاع الهيموفيلس انفلونزا، وده بنديه للاطفال الصغيرين.
وفي عندنا برضك التطعيم اللي هو البي سي جي ضد الضرن. التطعيمات دي يعني قللت جدا جدا من مشاكل ومضاعفات الحمى الشوكية. طبعا يهمني جدا طبعا بالنسبة زي ما اتفقنا الوقاية أهم شيء، وإن احنا أساسا نحاول بقدر الإمكان نتجنب الزحام، وناخد التطعيمات بتاعتنا في المواعيد بتاعتنا. نقطة تانية بالنسبة للمضادات الحيوية. المضادات الحيوية اللي بيختارها أو اللي بيحددها الدكتور المعالج، وهو بيشوف وهو بيكشف على حسب الحالة الإكلينيكية. لكن في مضادات حيوية ممتازة اللي هي زي السيفوتاكسين، السيفترياكسون، الفانكومايسين، الامبيسيلين لو انا شاكك في الهستيريا. المضادات الحيويه دهيت جابت نتائج ممتازه، ولو اتاخدت بدري بتجيب نتيجه ممتازه جدا جدا. في بعض الاحيان بندي ديكساميثازون. الديكساميثازون ده برضك بيقلل مضاعفات فقدان السمع، وبيقلل نسب الوفيات، واحنا بنديه لمده 3 4 ايام بيجيب نتائج ممتازه برضك. النقطه اللي انا عايز الفت النظر ليها، اهم حاجه ان العيان ده بيتحول لعنايه مركزه، بياخد محاليل، بيبتدي مضادات حيويه فورا. اذا كان في مشكله في التنفس على طول بيتحط على جهاز تنفس صناعي. مهم جدا نشوف نسب الصوديوم، نعمل صورة دم، لان الصوديوم ساعات بيبقى واطي في بعض الحالات. بنشوف نسبة السيولة، عشان في بعض الأحيان زي ما اتفقنا بيحصل تجلطات في الأوعية الدموية. في بعض الأحيان بندي مانيتول عشان أقلل الضغط على سائل النخاع الشوكي، لأن بيبقى ضاغط جدا على المخ، وزي ما اتفقنا إن ساعات بيحصل فتاء في المخ. في نقطة برضك أحب ألفت نظر ليها، إن إحنا في بعض الأحيان قبل ما بنعمل بذل للنخاع الشوكي، في بعض الأحيان بنلجأ، خصوصا الناس الكبار في السن، بنلجأ لعمل أشعة مقطعية أو رنين مغناطيسي، لو أنا شاكك مثلا إن في خراج في المخ، او في مشكله او ورم في المخ او كده. فبنعمل رنين او اشعه مقطعيه، لان انا لو انا اساسا عملت بذل والعيان ده طلع مثلا عنده ورم ولا حاجه، ممكن يحصل فتاء دماغي. طبعا ده ممكن يؤدي الى مشاكل ومضاعفات. زي ما اتفقنا برضك ان في حاجه اسمها كيمو بروفيلاكسيس. يعني ايه كيمو بروفيلاكسيس؟ يعني المخالطين للمريض دوت بنديهم بعض المضادات الحيويه اللي بتخلص المخالطين من تواجد الميكروب، زي الريفامبيسين، زي السيبروفلوكساسين، زي السيفترياكسون. الادويه دي ممتازه بالنسبه للمخالطين للمرض. أرجو أن كنتم تكونوا استفدتوا من الفيديو، وشكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله